شغلات بساويها مقابل 500 دولار. بسبح في مي باردة، لك بسبح بمجاري، بتطلع بملابس ضيقة، بطلع بالزلط عادي، تاكل اكل قطط، الله وكيلكم لما بجوع على طول باكلهم. تجلس في بيت مهجور 24 ساعة، ما في أهجر من بيتنا أبدا، مستحيل. ترقص قدام الناس، أنا مصلحتي الأساسية رقاص، نرقص. تاكل أحر شيبس، لا هي ما حبيتها، ماني، لا ما باكل أحر شيبس، أنا ما بحب الحار. تسكت لمدة 24 ساعة، والله بيكون أريح لمدة شهر يعني. كمان تحلق حاجبك عادي، بحلق الاثنين مو بس واحد. لحالك لمدة 24 ساعة، والله إذا بتكون لمدة سنة بكون كتر خيركم، فضلتوا على راسي. ما تنام لمدة 24 ساعة، أحيانا بضل يومين والله ما بنام، يعني وين الصعوبة؟ أغرب شي بهذا الفلتر ولا شي غريب، كله بيعمله، بس ما باكل حار، بس ما باكل حار، لا تقربوني على الحار، أنا لا تقربوني على الحار. وهدول كلهم بعملهم مقابل 500 لا 1000 دولار، كترون يعني. يعني بدي نام مثلا بيت مهجور، أنا بركي أكلني جني بالليل، أكلت أكل قطط، أنا بركي تسممت، ما نمت لمدة 24 ساعة، بركي دخت، طلعوا عيوني حمرت، إيه ما بيزبط.